عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هند زامل. النهاردة هناخد مع بعض صوتين للفوكال A. Das lange A und das kurze A. هقول الصوت 3 مرات وانتوا تقولوا ورايا. Hören Sie und sprechen Sie nach. اسمع وعيد الكلام. A A A kam kam raten raten Stadt Stadt kann kann Aal Aal. تعالوا بقى نروح للكورتس. كم كم Ratten Ratten Stadt Stadt kann kann all all. دلوقتي هنطق الصوتين كام كم raten ratten Stadt Stadt kann kann all all. تمام كده احنا سمعنا الصوتين مع بعض علشان نقدر نفرق ما بينهم. تعالوا بقى ناخد كل صوت بالتفصيل وناخد أمثلة أكتر عليه علشان ودنا تاخد على الصوت أكتر. Das lange A. Aber aber Atmung. Karen Karen Ahnen Adel Asien Aachen Schwaben Nase Straße Sprache Sprache Daniel sagen Fragen Gabel Schwaben. تمام جدا. Beispiele kam أتى أو رجع. Ich kam gestern sehr spät. Ich kam gestern sehr spät. زي ما احنا شايفين في الصورة كده إنه رجع متأخر. Schalen Obst ist oft in großen Schalen. دلوقتي جه دورك. Im Gras يعني في العشب sitzen süße. هتبقى الإجابة يا Hasen. برافو عليك. امتى نقول lange A وامتى نقول الkurze A؟ أول حاجة اللانج A معظم الكلمات هتلاقي إن لو جه بعديها حرف ساكن واحد ففي الحالة دي هتلاقي إن الصوت طويل. طيب تعالوا نطبق اللي احنا قلناه دلوقتي. Hören Sie und sprechen Sie nach. اسمع وكرر ورايا. معاك المراية بتاعتك بتبص فيها وبتعيد ورايا كل ما بعيد الكلمة. Abend Abend كان كان. وزي ما احنا شايفين ان الآ ها اللي بعديها ادتني صوت كأنه صوت طويل الحرف زي بالظبط كأنها حرفين أو ورا بعض. غازن آل. تعالوا بقى ناخد الكورتس آ. زي ما اتفقنا ان الكورتس آ هي بتعمل صوت زي ألتا Amt Apfel Nacht alle Affe wann Wald. هنيجي بقى للبايشبيله. كم Ich brauche einen Kamm. أنا محتاجة مشط. Hassen Mücken kann man nur hassen. دلوقتي جه دورك. يا ريت بقى تجاوبوا السؤال ده. Im Kanal wohnt eine Ratte Rate. هتبقى الإجابة برافو Ratte. Das kurze A.
لو جه بعد الحرف المتحرك حرفين ساكنين في الحالة دي بيبقى الصوت قصير كوتس اللي هو بيعمل صوت طيب تعالوا أمثلة عشان نوضح القاعدة دي أكتر. Hören Sie und sprechen Sie nach. Nacht, lachen, Stadt, Amt. دلوقتي هنكتب مع بعض، كل واحد يبقى معاه ورقة وقلم، وبعد كده الكلمة اللي أنا هقولها هتبدأ تكتبها، وهنشوف هل كتابتنا دي كانت صح ولا غلط. Schreiben Sie bitte, was ich sage. Raten, raten. خلصت كتابة؟ تمام. raten ودي بمعنى يخمن. تاني كلمة alle، alle. تمام. لو كتبتها كده يبقى انت صح. wollt، wollt. لو كتبتها كده يبقى انت صح. nacht، nacht. لو كتبتها كده يبقى انت صح. amt، amt. apfel، apfel. طب اخر كلمة معانا lachen، lachen. لو كتبتوها كده يبقى صح. طيب التمرين ده قد ايه هتلاقوه مفيد ان هو بيعودكم على الصوتين مع بعض. يعني احنا دلوقتي هناخد حاجه اسمها تسونكن بغشة، يعني كاننا ايه بنكسر العقده بتاعت لساننا في نطق الحرف، والجملتين دول فيهم الصوتين، فيهم الأ والآ. تمام. هنقراهم مع بعض. alle alten Affen haben Afrika verlassen. Alle alten Affen haben Afrika verlassen. طيب الجملة الثانية. Fahrrad fahren am alten Rathaus macht allen Spaß. Fahrrad fahren am alten Rathaus macht allen Spaß. اتمنى تكون الحلقه النهارده عجبتكم وكانت مفيده بالنسبه لكم. يا ريت اللي لسه مشتركش في القناه يشترك، وكمان نعمل لايك للحلقه وشير لاصدقائنا علشان الفائده تعم لاكبر عدد ممكن. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.